اختارت هاد العجب باش في الفطور، وغير les motards الحقيقيين اللي غيعرفوا ولا شي صلاح قبل ما نبدا نشرح. فمن بعد ما خديت الحسابات ديال هاد la partie ديال الموتور وديزاينيتو في PC. هاد الاختراع سميتو GTAS او Gucci Anti Snakes. نركبوه بعدا، نركبوه هادي. هادي تجي تدير ليها بحال هكا. دابا شكون عرف شو ديالاش. المهم designed by Gucci. من بعد خرجت تكون خارج مع صحابك تيضفيو لك الموتور من ال kill switch، ولا تكون واقف في rouge تيجيو عندك الشفاره تيديروا لك ال kill switch وتيلوحوك من الموتور. دابا هادي position محلولة، donc اي واحد يمكن له يجي يضفي لك الموتور. تجي باش تقفل على هاد ال kill switch تدير لها بحال هكا. ها حنا نديماريو. بقى دابا حتى لغدا الصباح يبرك والو ما يطفاش. ولا بغيتي دابا تطفيه تحل هاديك وتدير بيو، ها هو صافي طفى. الاختراع الجاي نحاول ندير شي لعبه هنايا باش نسد هاد الساروت. صافي غنسد هاد الجهة ونسد هاد الجهة وصوق هذيك الساعة حتى واحد ما يقد يحيدك من موتورك. لا عجباتك la vidéo ما تنساش واحد follow وواحد like. يلا تهلاو.